السلام عليكم. اليوم رانا في ولاية قالمة، ورانا في الطريق اللي يربط مدينة قالمة بالطريق السيار شرق غرب، إذن على مستوى بلدية عين باردة. والآن رانا نقترب من مدينة قالمة، المدينة التاريخية، المدينة التاريخية المعروفة. ورانا نلاحظ انه ما فيه لا طريق، لا مش طريق ما راش مزدوج، الطريق ما راش مزدوج، c'est pas normal. هنا رانا على مستوى بلدية حمام ولاد علي، وهنا نشوف انه هذا الجزء تم ازدواجيته، وهنا à peu près رانا حوالي 20 كيلومتر على مدينة قالمة، لكن حتى ولو الازدواجية هذه راهي شوية عيانة، الخدمة شوية عيانة، الخدمة راهي شوية عيانة، راهي شوية شوية، راهي شوية شوية. لازم يكون فيها الازدواجية ويكونوا les ronds-points هنايا، وتكون طرق عريضة ومقسمة مقسمة باش ما يكونش، باش تسهل الحركة تاع المشاة. Piétons, il faut penser aux piétons, il faut toujours penser. Quand on arrive à une agglomération, priorité, c'est le piéton, c'est pas l'automobile, c'est pas la voiture. Qui nous fait l'agglomération, la priorité c'est la voiture, c'est pas la voiture, c'est le piéton. على أي حال هنا رانا في واحد البلدية من بلديات ولاية قالمة، وهنا نلاحظ أنه فيه ازدواجية تاع الطريق هذا هنايا. الأشغال الصلحو، كي تكملوا الصلحو، كي تكملوا خدموا المكنسة، مكنس كنس مكنس، ما تحقروهاش المكنسة، ما تحقروش المكنسة، المكنسة تريقليك بزاف صوالح. وكنس كنس، جيب ال balai والبرويطة وكنس ورفد التراب هذا كي تكملوا ال chantier. ما تخلوش الدنيا هكذا هكذا، علاه تخدموا وتخلوا التراب على الطرف؟ علاه لازم تكون الخدمة نيكال. راح تهبلوني والله، راح تهبلوني، راح نهبل انا، ما بقاليش بزاف نهبل. شنو هذا يخدموا يخدموا يخدموا، ما يخدموا ويروحوا. ها كنس صاحبي، ها نقوا رفدوا الزبل تاعكم، رفدوه، رفدوا الزبل، نقيو نقيو. لاحظت انه فيه الجزء هذا فيه ازدواجية، لكن اشغال رديئة. وعلاش اشغال رديئة هكذا؟ بحسب كي قال ما ولا كيف ما فهمناش علاش اشغال رديئة. parce que ولاية قالمة زعما ولاية قالمة ما يعرفوش يخدموا ولا كيف ما فهمناش. ما فهمتش انا علاش الخدمة مكرفصه هكا. زعما كون جات في Alger في وهران تكون مليحة، كي قال ما لا لا، كي قال ما اقعر، كي جات في قال ما اقعر اصاحبي لا لا. انا ولينا على الطريق المكرفصه، انا ولينا على الطريق المكرفصه. حي حي حي، فيها deux voies، فيها deux voies. ماني dangereuse طريقة هذه. بعد يقول لك interdit de doubler. Interdit هذه ماشي interdit de doubler، هذه vous pouvez doubler، تقدر doubler، انت autorisé، dépassement autorisé. هنا رانا على 10 كيلومترات على عناب، على قالمة يا عباد الله. On est à 10 kilomètres de قالمة، مازال ما شفناش un seul kilomètre مدوبلي مزدوج، ما شفناش un seul kilomètre مزدوج. بقاولنا 10 كيلومترات على قالمة، ما كان aucun tronçon مخدوم مدوبلي يا عباد الله. On est à 10 kilomètres de قالمة. ماشي normal. Entrée zone d'agglomération، zone d'agglomération تقولها لي ليا zone d'agglomération، تقولها les services techniques تاوعك، les services تاع les travaux publics تاعك، سكمو تروطوار، قولي لي انا zone d'agglomération، قولها les services تاعك بلي هذه c'est zone d'agglomération، يديروا des trottoirs باش الناس تقدر تمشي في التروطوار، دير لي les passages cloutés، les passages protégés، دير لي la bande في الوسط qui sépare les deux voies، faut une bande au milieu باش اللي تجي traverser تجي سهله كي تكون la bande au milieu، la bande ce qu'on appelle le terre-plein central، كي تكون la bande كاينه في الوسط، le bonhomme كي يجي traverser ولا l'enfant كي يجي traverser، ي traverser par partie، ي traverser la partie الاولى، يلحق فوق la terre-plein centrale، يحبس وبعد يزيد ي traverser deuxième، ما يكونش فيها les voitures اللي هادي dépasser هادي هادي doubler هادي. Mais هكذا non، هكذا راهي واعره كي ما تكونش مقسومه، ما فيهاش تروطوار وما فيها والو، وتقول لي انت zone d'agglomération. انا واش نقول لك، انا واش ندير لك انا كي تقول لي zone d'agglomération؟ واش راح ندير لك؟ انا ما عندي ما ندير لك. روح واسمهم مصالح تاع الاشغال العموميه، هما اللي تاع الولايه تاعك، هما يقولوا لك يديروا لك الحل. Zone d'agglomération فيها ça demande certains aménagements. Il y a des aménagements à faire au niveau des routes passantes كيما هادو ولا. C'est une route passante, il faut aménager en conséquence. Aménager en conséquence. Bon, أنا رانا قريبا رانا هليوبوليس، رانا لحقنا لمدينة هليوبوليس، معناتها رانا ماناش بعاد، هذه مدينة هليوبوليس، صافي حنا ما راناش بعاد على مدينة قالمة، ما بقاش بزاف. هذه عندها un nom هليوبوليس، c'est romain. Attention zone urbaine، كانت محطة عمرانية، شي هذا تاع محطة عمرانية. Bon انا نشوفو الحالة شوية les mieux، mais هنا comme moment دير les trottoirs، هنا راك en zone urbaine، دير trottoir، tu fais des trottoirs هنايا، كمل حتى لتحت zone urbaine دير تروطوار. والله ما كاينه الازدواجية هذه، والله ما شفناها كاع. L'autoroute حتى لهنايا ما كان لا ازدواجية لا هم يحزنون. سلام.